عندي 23 ans، نقرا في la fac تاع بليده، première année master en gestion. جيت لهنا باش نشوف البرنامج تاع مسيو علي بن فليس، parce que حنا les jeunes وهذا البلاد لازم تتبنى ب les jeunes، parce que حنا الركيزة تاع البلاد. وانا سامعين باللي هذا الرئيس راهو يتبع في les jeunes، الحزب تاعو شغل les jeunes، هو راهو ياكد على les jeunes، وحنا les jeunes جينا نسمعوا هذا البرنامج بالك يخرج علينا، بالك شغل مانيش عارف. انا واحد راني في la fac حنكمل قرايتي، خدمة ما على باليش l'avenir في la fac، وانا نشوفو كيف راه يدورو، انا عارفو العقلية هذا بهذا. ما انا راني نقرا في la fac، كملت la licence عام اللي فات، ما صرتش خدمة. Ah bah pour les jeunes, bien sûr. Eh ben, je suis un jeune, ben, pour les jeunes et certaines catégories, pour catégorie algérienne, les jeunes, l'enfant, la femme, la société algérienne. Eh ben, on est des jeunes et on a la المجتمع هذا il faut لازم نسقموا حنا المجتمع، وحنا لازم نفوتو على اللي نشوفوه مليح واللي نشوفوه هو اللي ينجم يسقمنا وينجم يديريجينا وينجم يدينا الطريق الامان.